السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وزي ما عودتكم دايما يا بنات، قبل ما نبدأ أي حاجة نقول بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ادخلني في حولك وقوتك يا الله. ويلا بينا نبدأ الفيديو. النهاردة يا بنات هنعمل مع بعض الفطير المشلتت بطريقة سهلة جدا جدا، ومش هياخد في ايدك وقت. ولو انتي أول مرة تعملي فطير مشلتت، إن شاء الله إن شاء الله يطلع معاكي ناجح من أول مرة بإذن الله. تمام يا بنات، أنا معايا هنا 3/4 كيلو من الدقيق. بصراحة معرفش قد ايه هو المعيار بتاعه بالكوباية، بس هو بالضبط 3/4 كيلو من الدقيق، عليهم نُص معلقة من الملح، وعليهم كمان نُص معلقة من السكر. السكر ده اختياري، عايزة تحطي براحتك، مش عايزة ما تحطيش، بس هو بيبقى مدّيها تسكيرة كده، بيخلّي طعم العجينة حلوة. وكمان بيساعد برضه على نجاحها في إن هي تطلع وشّها متحمّر وشكلها حلو. فالسكر برضه من الحاجات برضه اللي بتخلّيها شكلها حلو، فيعني حطّي عليها السكر. تمام يا بنات، هنا بقى ابتديت إن أنا أعجن بمَيّة من الحنفية عادي، يعني تعجني بمَيّة من الحنفية عادي. هابتدي إن أنا أعجن العجينة بتاعتي كويس جدًا، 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 علشان تطلع معايا العجينة ناجحة. هي أهم حاجة في نجاح أي عجينة، هي اللي هي العجن كويس جدًا، جدًا. مش هتعجني يعني يا بنات، مش هتقل عن ربع ساعة أبدًا. يعني تقعدي تعجني في العجينة دي حوالي ربع ساعة، مش هتقل بصراحة عن كده. هي ممكن تزيد، بس لازم تعجنيها حوالي ربع ساعة كده. يعني ترتاحي شوية وبعدين ترجعي تعجني تاني، بس مش هينفع أبدًا، أبدًا أقل من كده. علشان العجينة تطلع معاكِ ناجحة، هي هتاخد وقت، يعني وقت كبير من العجن. انتم شايفين يا بنات طريقة العجن أنا باعجنها إزاي. طبعًا المَيّة بتاعتي أنا باحطها تدريجيًا، وما تحطيش المَيّة مرة واحدة، لإن أنتِ ممكن بعد ما تقعدي تعجني شوية العجينة معاكِ تتضبط وما تحتاجش مَيّة. فخلّي بالِك كويس جدًا، جدًا وأنتِ بتحطي المَيّة. أنا حطيت يا بنات حوالي 3 كوبايات من المَيّة، فأنتِ يعني خلّي بالِك عشان كل دقيق بيفرق عن التاني، فأنتِ خلّي بالِك كويس جدًا، جدًا وأنتِ بتحطي المَيّة. حطي المَيّة بتاعتِك تدريجيًا. العجينة معايا بتلزق زي ما أنتم شايفين، طرية جدًا، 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 بس في نفس الوقت قادرة إن أنا أملكها. أنا وريتها لكم أهي يا بنات في الآخر بعد ما قعدت أعجن فيها شوية كتار. لمّا تشديها كده وتلاقيها بتمُط معاكِ بتعمل مَطّة، يبقى هي العجينة بتاعتِك كده مضبوطة، ما عادتش محتاجة أي عجن. لكن لو بتقطّع معاكِ هتقعدي تعجني لحد ما تتضبط معاكِ. فخلّي بالِك كويس جدًا، جدًا من أي حاجة أنا باقولها لِك علشان العجينة تطلع معاكِ مضبوطة. وبرضه بُصّي على طريقة العجن بتاعتي واعملي زيّها علشان تكوني مدخّلة هوا كتير في العجينة بتاعتِك. تمام، هنا بقى بعد ما سِبتها حوالي ربع ساعة، نُص ساعة ترتاح براحتك خالص، ممكن تسيبيها شوية حلوين كده ترتاح، وبعد كده تبتدي إن أنتِ تعمليها الكور بتاعتِك الحجم اللي أنتِ عايزاه. شايفين يا بنات الحجم قد إيه؟ يا ريت لو تعرفوا تعملوها الحجم ده. لو أنتِ طبعًا عايزة تعمليه يعني عددهم أكتر، صغّري الحجم شوية، لكن دول هيطلعوا معايا فطيرتين بالضبط. عايزة تعملي الحجم أصغر، ممكن تصغّري التقطيعة بتاعتِك شوية وتبقى الكور أقل شوية من كده. شايفين يا بنات أنا عملت هنا كورتين كبار، دول هاقول لكم عليهم أنا عايزاهم ليه. بس هم طلعوا معايا بالضبط 15 قطعة صغيرة و2 كبار. فأنا باقسّمهم بالنُص، هاوريكم دلوقتي أنتِ هتقسميهم بالنُص إزاي. يعني هتاخدي مثلًا لو هم 15 أنا أخدت 8 و7، لو هم مثلًا هيطلعوا معاكِ 12 هتاخدي 6 و6. يعني 6 طبقات و6 طبقات. هتبتدي إن أنتِ تفردي بقى الطبقات بتاعتِك، يعني هتعدّي بقى. أنا أول واحدة عملتها 8 طبقات، فأنا ابتديت إن أنا أفرد بإيدي كده. طبعًا أنا قعدت على الطبلية يا بنات، لإن أنا ما ينفعش طبعًا أفرد العجين وأنا واقفة على الرخامة. طبعًا بتاخدي وقت كبير يعني، فما ينفعش إن أنتِ تفضلي واقفة على الرخامة تفردي العجين يعني، وهتتعبي. فأنتِ لو في مجال قدّامِك مثلًا أنتِ تقعدي مثلًا على ترابيزة السفرة، تقعدي على الطبلية زي ما أنا قعدت كده، فأنتِ هتشتغلي زي ما أنا باشتغل كده. شايفين يا بنات من غير نشابة ومن غير أي حاجة. أنا باحط السمنة بتاعتي، أنا أخدت بالضبط على ال3/4 كوباية من الدقيق بالضبط، بالضبط ربع كيلو من السمنة. فأنتِ شوفي يعني لو عايزة تحطّي أقل براحتك، بس هي بالضبط أخدت معايا ربع كيلو من السمنة. فده حلو جدًا، جدًا. لو أنتِ عايزة استخدمي سمنة جنة ما شاء الله حلوة جدًا، جدًا، اللهم بارك. وكمان ريحتها حلوة واللون بتاعها أصفر، فخلّيكِ أقرب لأي سمنة لونها أصفر علشان تطلع معاكِ من جوّه لونها أصفر ومن برّه كمان، لإن العجينة هيبقى لونها أصفر. تمام يا بنات؟ ف طبعًا لو أنتِ هتستخدمي السمنة البلدي يبقى أفضل طبعًا وأحسن، أو الزبدة، عادي براحتك جدًا، جدًا، المتوفر عندِك استخدميه. شايفين يا بنات أنا باحاول إن أنا أفرد العجينة إزاي. شايفين؟ يعني أنتم تقريبًا شايفين هي قد إيه رقيقة. وكمان
خفيفة، وما فيش أي مشكلة خالص لو في حاجة قطعت منِّك، ما فيش أي مشكلة خالص، كل ده أصلًا مش هيبان في العجين، بس ما يقطعش يعني اللي هو القطع الكتير لأ، مش مشكلة لو اتقطعت منِّك يعني حاجات بسيطة كده، بس عادي مش مشكلة يعني. طبعًا وأنا باحط العجين لو أنتم واخدين بالكم يا بنات في هوا في الطبقات اللي أنا حاطاها على بعضها أهي، دي علشان وأنا باحط كل طبقة باحاول إن أنا يعني أحط يعني أعمل العجينة كده أحطها مع دخول هوا فيها، فخلّي بالِك وأنتِ بتحطيها كده حاولي إن أنتِ تدخّلي هوا لمّا تيجي تنزّليها، تنزّليها مرّة واحدة تدخّل معاكِ هوا فيها، ده بيساعد على نجاحها كويس جدًا، جدًا في الفرن، وبتخلّيها كمان إن هي تعلى، وكمان طريقة العجن اللي أنا عجنتها يا بنات هي برضه من الحاجات المهمة جدًا، جدًا في إن هي تخلّي العجينة بتاعتي تترفع معايا أو يبقى فيها هوا. دي يا بنات الفطيرة أو الكحكاية الكبيرة اللي أنا سِبتها في الآخر، اللي أنا قُلت لكم هاعمل بيها إيه في الآخر. أنا بابتدي إن أنا أفردها كبيرة جدًا، جدًا زي ما أنتم ما شايفين كده، وباحط عليها الطبقات ال8 اللي أنا عملتهم معاكم، وهي هابتدي إن أنا أقفّل عليها كده وألمّها زي ما أنتم ما شفتوا كده، تقفّليها كويس جدًا، جدًا من تحت، وبعد كده بتجيبي الصينية بتاعتِك بتكوني دهناها سمنة من تحت، وبتفرديها كده بإيدِك بالراحة علشان ما تخرّجيش الهوا اللي فيها، لو أنتم دقّقتوا يا بنات أوي هتشوفوا إن هي فيها هوا أنا باوريه لكم أهو، فده عشان ما تخرّجيش الهوا منها حاولي إن أنتِ تفرديها بالراحة كده، لو أنتِ عايزة تسيبيها ترتاح شوية وتفرديها براحتك جدًا ما فيش أي مشكلة خالص. في الوقت ده يا بنات بقى أول ما عملت أول صينية في الوقت ده بالضبط أنا قُمت رُحت يعني شغّلت الفرن بتاعي، ورجعت بقى شغّلت في الصينية التانية، فأنتِ خلّي بالِك من الموضوع ده، يعني لازم الفرن يكون حامي جدًا، جدًا وأنتِ بتدخّلي الفطير فيه، علشان ما ينفعش الفطير يقعد وقت كبير في الفرن، هو حوالي يا بنات بيقعد حوالي 10 دقايق، ربع ساعة كده في الفرن، أول ما بتلاقيه احمَر من فوق بتبتدي إن أنتِ تشغّلي عليه الشواية. دي يا بنات تاني فطيرة أهي، أنا عملتها 7 طبقات، بدأت إن أنا أفردها أهي، ويعني فردت الفطيرة اللي هي الكبيرة، شايفين يا بنات أنا بالمّها إزاي على بعضها، لمّيها كده، ولو في حاجة مقطوعة معاكِ ما تقلقيش أبدًا، أبدًا، كل ده هيتدارى يعني مش هيبان، وتقفّليها كويس جدًا من تحت، يعني تمسكيها بإيديكِ كده بصوابعِك، وتبتدي إن أنتِ تقفّليها تخلّيها متقفّلة كويس عشان ما تفتحش معاكِ من تحت، وتفرديها في الصينية بتاعتِك بعد ما تكوني طبعًا دهناها سمنة زي ما قُلت، وقُلت لكم إن الفرن بيكون سخن، يعني بتدخّليها على درجة حرارة 200، 210 كده يا بنات، بتقعد من حوالي 10 دقايق كده لربع ساعة في الفرن، ما بتاخدش وقت كتير يعني، ما تقعّديش الفطير كتير في الفرن علشان ما ينشفش معاكِ. طبعًا أنا باورّيكم المراحل حصل فيها إيه، في الأول ابتدى يعلى حاجة بسيطة، تاني مرّة عِلى كويس جدًا، ده عشان هو مورّق وعشان في هوا كتير دخل فيه، فأنتِ إيه، هتلاقيه شايفين يا بنات ما شاء الله لا قوة إلا بالله عامل إزاي، في الوقت ده يا بنات أول ما ابتدى يحمَر من تحت أنا شغّلت الشواية، لو أنت ينفع عندِك تشغّلي الشواية والفرن مع بعض، بعد أول 3 دقايق بالضبط من كوني أنتِ مشغّلة عليها الفرن من تحت، ابتدي إن أنتِ تفتحي عليها الشواية، وهنا ما شاء الله لا قوة إلا بالله بعد ما طلعت من الفرن ما شاء الله، ما شاء الله شايفين شكلها عامل إزاي يا بنات؟ ولونها عامل إزاي، ما شاء الله كانت تحفة يا بنات، هتشوفوها دلوقتي معايا في الآخر عاملة إزاي، أهم يا بنات دول الفطيرتين بعد ما طلعوا من الفرن ما شاء الله اللهم بارك، طبعًا باينين قد إيه هُم مورّقين، هاورّيكم دلوقتي التوريقة بتاعتهم، شايفين بقى الطراوة حجم هنا يا بنات كانت لسه سخنة جدًا، أنا ما كنتش قادرة أمسكها بإيدي أبدًا، يعني كانت سخنة جدًا، جدًا، فأنا ما قعدتهاش كتير عشان أسيبها يعني تطرى وكده لأ، بالضبط أنا سِبتها متغطية بالفوطة حوالي مثلًا دقيقتين 3 مش أكتر من كده، كانت سخنة جدًا، جدًا، شايفين يا بنات قد إيه هي طرية وقد إيه هي مورّقة، ما شاء الله اللهم بارك، كانت حلوة جدًا، جدًا، طبعًا ما نسيتش أجيب جنبها يعني الجبنة اللي هي المِش اللي هي بتاعة الصعيد الفلاحي، والجبنة وسوري يا بنات العسل والطحينة ده من أهم حاجة يعني، فأنا باحبها جدًا، جدًا مع العسل، فجِبت معاها كده عسل وطحينة والجبنة المِش لو حد حابب إن هو ياكل منها يعني. شايفين يا بنات قد إيه هي طرية وقد إيه هي مورقة وقد إيه هي لونها حلو جدًا، جدًا ما شاء الله اللهم بارك، لو أنتِ أول مرّة تعملي فطير مش هتكون آخر مرّة وهتعمليه على طول من أول مرّة، امشي على الخطوات اللي باقول لِك عليها دي هيطلع معاكِ مضبوط إن شاء الله، بس يا بنات هنا بيكون الفيديو خلص، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، باي باي.